احباب، تبارك الله عليكم، حفظكم الله، صحة فطوركم، كي دايرين؟ راكم مزيانين بخير؟ على سلامتكم اسيدي وعواشركم. هانتوما تشوف، شاهدوا معايا هذا السرجم هذا في كوزينه، ها العتبة ديالو، قالك هذه عتبة، هذه ها عتبة ديال اللوح هذه، ها كان يهود الماء تما عليها ورشات. ها شاهدوا معايا ها العتبة كي دايرة، بحال الخال هو. وهنايا دايرين واحد الحيط ديك الحية كانت دايزه من هنا، كانت دايزه من هنا حتى هنا، حتى هنا، هذه صحيحه عتبة كانت دايزه من هنا حتى لهنا. هو دوك خصني دوك دار، خصني نبني هاد السرجم من صغير هذا، شوف فيه قريب 40 سنتيم على 60، خصني نطلعو من هنا حتى لهنا ونبني بالياجور. ها بديت بالياجور، خصني نديها كلشي من الياجور باش نشد هذا. البارح اسمو درت، انا ما صورتش، درت الجليش نقول البارح، اليوم الصباح، البارح درت الجليش. ها فين حيت الماء كان يهود مع الحيط من هنا وكان يهود لهنا عندنا، ندخل من هنا، ندخل مع اصل الحراش. وهاد البلاصة هاديك كلشي فوتها الجليج كلها درتها جليج منه باش الماء ما يبقاش يدخل مع هاد البلاصة هادي. شوية ال bouton راه فيه، ها ال bouton نكملو هاد البليصه هادي. نعمر ال bouton هنا. دابا راه المغرب قريب يودن ان شاء الله، الصباح ان شاء الله نكمل هذا الحيط هذا. البني قديم، هاد البني الله اعلم شحال عنده من سنة، الله اعلم، لان ما ترقعش صعيب. جابت الشتا عندنا هنا قريبه جوج سيمانات ولا اكثر، المهم جوج سيمانات فاتوا، هاد السيمانة هادي هي الثالثة. صب في الليل تبارك الله، صب في النهار، تهز واحد الاخر، تهز واحد جوج سوايع ثلاث سوايع وترجع. اش غادي نقول لكم، لا اله الا الله. هاد الحيوط هذا هما داك التحرش ديالهم ناقص، ماشي التحرش بحال ديالنا بحال هكا نديرو ال ciment ولا بحال هكا، هما كيديرو ديك اللعبة ديال هكا كيبقى غير كيدوز اخر حجره عاد شوية، كان واش كاين الشغل ما عرفتش كاين بحال هكا كيضربوا الملاسه. ها شوف، ها شاهدوا معايا، هو داك العتبة كانت فايته من هنا، ها وحده فين، ها هي العتبة وحده، هذه كاين يهود عليها الماء، داك الشيء عشان رشات، كان يهود الماء من هنا كيهود هنا، يهود الماء من هاد البلاصة هادي وكيهودها، يهود عليه الماء، هذاك الشيء باش رشات. وهذا السرجم هذا كان بلا بواحد الياجورات، خربت فيه وطاح جا لهيه. هو غادي نبنيه مزيان، نعمرو بال bouton وندوز هذه عاود نعمرها بالياجور ان شاء الله حتى الصباح ان شاء الله. والملاقه رحمه، بصحة فطوركم. بسم الله بسم الله. شوف دابا كي داير العتبة، رشات رشاها الماء، الماء كيبقى يهود مع الحيطان. واش داير الحال مبني بالحجر هذا مزيان، بديها تولي مليحة مزيان هاك، تولي ضروري خاصها تحرش بحال الفوق محرشه. يلا حفظكم الله وبصحة فطوركم والملاقة رحمة ان شاء الله. طال الصباح الله يحيينا ويحييكم ان شاء الله.